السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء الجديد من البروجي ديالنا اللي هو بي اش بي كوميرس ولا اي كوميرس بي اش بي وماي سكيل. في الجزء السابق كنا زدنا يعني البوطون ديالنا مع اللعبه ديال الكونتيتي. فاش كنكليكي عليها قلنا كتدينا للتشيك اوت. يعني قبل ما نشوفوا التشيك اوت نشوفوا كيفاش ناجوتو في الباني، غنزيدو شي لعبات اللي غادي نحتاجوهم، منهم واحد الكلاس اللي غادي نحتاجوهم هنايا في الاب في الكلاسز. غادي نزيدو واحد الكلاس اللي سميتها سيسيون بوين بي اش بي، واحد الكلاس اخرى اللي سميتها ريدايركت بوين بي اش بي. الكلاس سيسيون غادي نافيشيو بها لي ميساج ديالنا في السيسيون. الكلاس الاخرى اللي هي ريدايركت غادي نافيشيو فيها ماشي غنافيشيو فيها، ولكن غنديرو فيها لا ديريكسيون، يعني غادي نصيفطو لليوتيليزاتور ولا بغينا نصيفطو لواحد لاباج واحده اخرى. غادي نديرو كلاس سيسيون. فهاد السيسيون هادي غادي تكون فيها غير واحد ستاتيك بابليك فانكشن فانكشن اللي غادي تكون سميتها سيت. فهاد السيت هادي غتاخد التيب ديال الميساج والميساج. فهاد التيب هو واش ميساج ديرور ولا ميساج سكسي ولا اي ميساج دانفو ولا فهمتيني. هذا هو التيب. فهنايا غادي نخدمو بالكوكي. غنقول سيت كوكي. هاد الكوكي هادي غادي تاخد تايب، والتايب هو الكلي، وهنايا الميساج اللي غيتافيشا، والوقت اللي غادي تدوز قبل ما تمسح. فغادي تكون يعني التايم زائد 5، يعني غير واحد 5 ثواني وتمشي. وهنايا غادي نقول بانه في الدومين كامل، داك السلاش الثانيه كتعني بان في البروجي كامل في الشيء. غادي نعاودو نحيدو هادي وغادي نجيبو هادشي وغنديروه في الرو دايركت. هنايا فالرو دايركت الدور ديالو هو بلاص ما نبقاو كل مره كنديرو ندير لا ريديريكسيون. غادي نخدمو بنفس بهاد الكلاس هادي باش نديرو لا ريديريكسيون من لاباج اخرى. فهنايا غادي نسميوها تو، يعني فين غيدينا، وهنايا غادي تكون عندنا بيج. وهنايا غادي نديرو الهيدر هكذا باش كنديرو لا ريديريكسيون في بي اش بي الهيدر. والهيدر غادي نعطيو باللوكيشن، يعني فين غادي يدينا شمن باج اللي غيدينا ليها. وهنايا غنكونكاتينيوه مع البيج هي هادي. فهذا ما كان بالنسبه لهاد الجوج هادو اللي غادي نحتاجو. مازال حاجه اخرى اللي غادي نحتاجوها هي في الانكلودز. في الانكلودز هنايا غنزيدو واحد لاباج سميتها alerts.php. هاد لاباج هادي alerts هي اللي غادي تعاوننا باش نافيشيو لي ميساج ديال هاد لي ميساج هادو اللي زدنا في السيسيون باش نافيشيوهم. فغادي نتيستيو على لي ميساج اللي غادي يجيونا. فغنقولو if is set الا كان عندي الميساج set الميساج اللي عندي في الكوكي غادي نريكوبيرو، حيت حنا قلنا زدناه في الكوكي الا كانت فيه سكسس، يعني التيب ديالو هو سكسس. غادي نقولو ايكو او غادي نديرو ديف. فبلاتي غادي نجي حيت هذا هنايا في بي اش بي ما غاديش يخلينا نديرو لاش تعمل. غادي نديرو ديف بوان اليرت شتيش اليرت سكسس. وغادي نهزو هادي غادي نديروها هنايا. الا كان عندنا السكسي غنافيشيو هاد الميساج هذا السكسي. وما تنساش عاوتاني الا درتي هنايا دوبل كوت هنايا داخل الكلاس دير غير سينجل كوت هنايا باش ما تصيفطليش الايرور تقول لي راه ما غاديش تخدم لي ولا الميساج ما بغاش يتافيشا. حنا دابا الى هذا، ولكن نسيت انا داخل هنايا بعدا خصني نافيشي الميساج، يعني داخل هنايا خصنا نكونكاتينيو مع الميساج. فغادي نجيو نديرو هكذا وغادي نديرو ماشي السيسون انما الكوكي والسميه ديال الكوكي اللي هي السكسس. هذا بالنسبه فيما يخص الكوكي. هذا فيما يخص السكسس. بالنسبه للايرور، يعني اذا كانت عندنا شي ايرور هنايا غادي تكون عندنا دينجر، وهنايا غادي تكون عندنا ايرور. اما فيما يخص الانفو فهنايا غادي تكون عندنا info
وهنايا info. فهذا ما كان اخويا. فإلا بغيتي نتيستيو هاد اللعيبه هادي كيفاش خدامه، غادي نتيستيوها هنايا في شو كاع. فين هي داك اللعيبه الا ما كان عندنا حتى شي برودوي، ماشي في شو وانما في هوم. هنايا في هوم غادي نتيستيوها. ولا بلاتي نقدروا نتيستيوها بلا ما نتيستيوها في ولا خلي حتى نوصلوا لها نزيدوها. دابا عرفت شنو غادي نديرو؟ غير غادي نزيدوها في الهوم. غادي نديرو الانكلود للفيشي، حيت غادي نحتاجو حنا هاد الفيشي هذا. غادي نديرو الانكلود هنايا الفوق باش يبقاو يتافيشاو لنا لي ميساج هنايا. يعني غادي نزيدو في هاد الكول ام تي 8. غادي نديرو له، غادي نجيو نهزو هذا من هنايا وغادي نزيدوه هنايا في هاد الباش بي هذا هنايا. وغادي نجي غادي نكحز نحيد هادي من هنا. نشوف هذا فين وصلنا. وقيلا كيظهر لي بنا مازال صافي. حسيتني جاب لي الله بحال اللي راني دوزت شوف كتير. فغادي نهزو من الفيوز وعندنا انكلودز وعندنا اليرتس باش تبقاو يتافيشاو عندنا لي ميساج ديالنا. دايرو هنايا وغادي نمشيو نعمل سيدي. نقدروا نزيدوها حتى في الا بغيتي نزيدوها حتى من تحت الناف، نزيدوها حتى في الهيدر تبقى تافيشا عندنا في كاع لي فيشي. نزيدوها في الهيدر كاع احسن، بلا ما نبقاو كل فيشي نديرو له حنايا. نجيو لهنايا عندنا هنا الناف بار. هنا عاوتاني غنديرو واحد ديف وغادي نعطيوها رو. وهنايا عاوتاني غادي نديرو واحد ديف واحد اخرى نعطيوها كول ام تي 12 ونعطيو صافي بقينا هنا صافي ام تي 12. ام تي ما نعطيوهاش كاع 12، نعطيوها غير 10. نعطيوها ام اكس اوتو وغادي نعطيوها واحد المارجين 3. نشوفو نجيو لهنا وغنديرو هاد وعاد نديرو الانكلود هنايا. الانكلود شي بقى يتافيشاو عندنا كاع حنا في كاع لي باج ديالنا، يعني باش منبقاوش حنا كل باج خصنا نديرو لها هاد الانكلود. فدابا الا جينا نشوفو بعدا واش عندنا شي حاجه ما عندنا شي ايرور. فدابا راه تزاد واحد لاسباس هنايا ديال داك لاباج اللي زدنا. فدابا شنو نعمل سيدي؟ غادي نديرو دابا حالا غادي ندوزو نمرو للتشيك اوت. فاين فوا نكليكي هنايا فغادي تمشي هذاك دابا البرودوي مع داكشي اللي عندنا في الفورم التايتل والكونتيتي وهادي اللي صيفطنا فغيمشيو لنا لهاد التشيك اوت هادي. فهنا شنو غادي نديرو؟ غادي نجيو نزيدو نعمل سيدي واحد لاباج ديالنا هنايا. هنا الانكلود ما عندنا ما نزيدو تما. دابا غادي نجيو غير لهنا لاباج ديالنا اللي هي checkout.php اللي دابا الا درنا اكتيفيزي ما غيعطينا حتى شي ايرور. غيبقى لاباج بيننا كاينه. دابا سيدي داخل هاد التشيك اوت هادي هنا فين غادي نريكوبيريو داك البرودوي اللي جانا بالاي دي. غنريكوبيريو الاي دي ديالو وغادي ملي غنهزو الاي دي غادي نريكوبيريو البرودوي. ملي غنريكوبيريو البرودوي غادي نزيدوه في السيسيون. فباش نزيدوه نعمل سيدي في السيسيون غادي نشوف هنايا خصني بي اش بي غادي نحتاجها. غادي نجيو نعمل سيدي غادي نتيستيو. غادي نقولو if is set يعني الا جانا البرودكت اي دي if is set post product اي دي. عقلي الا كنتي انت مسميه الا كنتي داير له اي دي خدم بالاي دي. فهمتي؟ هنا الا كان عندنا هذا البرودوي هذا اول حاجه غادي نعطيو الاي دي غادي نعطيوه الفاريابل اللي هي اي دي. غادي نعطيوها برودكت اي دي. هذا من بعد غادي نخدمو بالفونكسيون اللي مسقنا وزدنا كتساوي لنا نيو برودكت كونترولر اللي كونترولر. ومن بعد غادي نريكوبيريو البرودكت ديالنا اللي هو هذا. غادي نقولو كيساوي لنا داتا. شنو سمينا داك الفونكسيون؟ قلنا get برودكت ياك
نتاكدوا باش ما تكونش عندنا شي ايرور. هي هذه كاس برودكت. فمن بعد ما كنريكوبيريو هذا البرودوي هذا غادي نتيستوه في السيسيون، غادي نشوفوا السيسيون واش عندنا فيها هذا البرودوي هذا. غادي نقول اف، حيت حنايا البرودوي اللي غنزيدو في الباني غنزيدوهم في السيسيون، وغادي نزيدوهم بهذه الطريقه. تكون عندنا برودكت في السيسيون هكذا تيري، وغيكون مكونكاتينيا مع الايدي، يعني كل برودوي غادي يكون عنده مكونكاتيني مع الايدي ديالو. فإلا كانت عندنا هذه وعندنا التايتل، يعني غادي نريكوبيريو التايتل ديال البرودوي. الا كان ديجا عندنا هذا البرودوي هذا التايتل ديالو كيساوي البرودكت تايتل اللي صيفطنا اللي جانا في البوست، الا كان التايتل كيساوي برودكت تيري تايتل، برودكت تيري التايتل اللي صيفطناه هنايا هو صيفطنا التايتل هذا. الا كان كيساوي لنا شي واحد من لي برودوي اللي عندنا في السيسيون، الا كان كيساوي لنا هادي غادي نديرو هادشي علاش زدنا حنا السيسيون. ها هي سيسيون 7. هنايا التيب ديالها انفو، وهنايا غادي نقول vous avez déjà ajouté ce produit au panier. لا المهم نكتب اللي بغيتي، وغادي نديرو دايريكت دو بوين تو، وغنصيفطو لوتيليزاتور الكارت. فهاد الكارت مازال مزدناش هاد لاباج اللي هي الكارت. وهنا الحالة رقم 2. الحالة رقم 2 هو انه مع هاد البرودوي هذا ما كاينش في السيسيون. فمثلا الا جينا ما كاينش في الباني، فإلا جينا ودرنا اجوتي او باني، دابا هذا اللي ساليناه، هذا البروجي اللي فيني، فغادي نعاودو نزيدو هذا حتى هو. إلا عاودنا زدناه فما تافيشوش الميساج، فهو داني للكارت حيت هنايا راني ما مافيشيش، انا غير ما زدتش داك الفيشي اليرت، ما زدتوش عندي في كسميتو في لاباج. فهي البرودوي شتو هنايا تزاد، شتي هنايا تزاد 2. هذا مشكل ما ديت ما جبتش فيه هاد القضيه هادي، ما شتاش ما انتبهتلاش، فهادي بوغ اللي ما انتبهتلاش. المهم غادي نريغلوها ما غاديش نخليوه يتزاد. فهو هنايا شفتو هو ما تزادش في الباني، ولكن هنا هاد لي برودوي وهادو شفتو متزادو، فما خصهمش يتزادو. غادي نعالجو هاد القضيه هادي، سوف نعالج ذلك المشكل. واخا سيدي. ودابا غادي نقولنا في الادز اللي هي if product. الا كان عندنا البرودكت كونتيتي، لا هو عاوتاني دارنا شي كونتيتي اللي ما عندناش حنايا في الستوك. if product quantity هكذا product quantity. الا كانت عندنا هاد البرودكت هادي الكونتيتي حنا اللي عندنا في الستوك صغر من كيسميتو، صغر من الكونتيتي اللي دخلنا هو. فإلا جينا لهنا غادي نشوفو برودكت هكذا كونتيتي هادي الا كانت عندنا. الا كان عندنا عاوتاني ما كانش عندنا كونتيتي متوفره، غادي نقولوا له بان هذيك الكونتيتي اللي دخلتي راه ما عندناش ستوك، ما فيه يلاه شحال فيه. مثلا غادي نقولوا انت غادي نقولوا لا كونتيتي ديسپونيبل اي هكذا، لا كونتيتي ديسپونيبل اي، وغادي نكونكاتينيوها ولا غنديرو غير دو بوين كاع. غادي نديرو برودكت هكا، نديرو هكا برودكت كوانتيتي صافي سي بون. وغنصيفطو عاوتاني للكارت. فإلا جينا دابا نتيستي في هذا، ولكن هنايا شفت كاع ما درتش وداك لي ميساج لي ميساج ديرور الاليرت ما زدتهمش في الكارت. فإلا درنا مثلا 11 فلا هو تافيشا غير افيشي لنا لا كونتيتي شتي ديسپونيبل اون ستوك اي 10. فهادي هو الميساج اللي درنا هنايا. الا هو دخلنا واحد الكونتيتي اللي حنا ما عندناش في الستوك ديالنا، كنافيشيو له داك الميساج كنقولوا له حنا الكونتيتي اللي عندنا غير 10 ولا غير 5 ولا
هذه في حالة ما إلا كانت الكونتيتي كبيرة. هنا في الحالة الأخيرة هي فين غادي يكون عندنا يعني شي مريقل، فغادي نبداو نزيدو البرودوي ديالنا في السيسيون. يعني البرودوي ما كاينش في كي سميتو، ما كاينش ديجا في ما كاينش ديجا في الاخر يعني ما كاينش ديجا في الباني. غنزيدو واحد السيسيون كيف قلنا اللي هي برودكت هكذا، وغادي نكون كاطينيوها مع الاي دي. غادي نقولو برودكت هكذا، برودكت اي دي اللي هو هذا. غنقولو كيساوي لنا واحد الاراي، فهو عباره على اراي. هاد الاراي هادي غادي نزيدو فيها المعلومات الخاصه بالبرودوي. فعندنا الاي دي ديالو، المعلومات الخاصه به، عندنا برودكت درنا واحد التوقف بسيط على ما يحبس الغوات نتاع البرايش، حيت حنايا في هاد السيكتور عندنا البراش غير مشتتين في الزنقه، بحال كاين غير ولدوهم الزنقه. قلنا سيدي كيساوي لنا الراي فانا راني غلط هنايا. الراي عندنا برودكت اي دي، وهنايا غادي نديرو برودكت تايتل. فغنزيدو المعلومات ديال البرودوي نزيدوهم في السيسيون مع عندنا تايتل. غادي نزيدو عاوتاني هادي هي، غادي نجيبو هنا فغادي نكحزو واحد شويه لهادي بالجنب لهنا وهادي بالجنب لهنا. فعندنا التايتل هنايا، عندنا سيدي برايس، وعندنا هنايا الكونتيتي، وعاد غادي نزيدو التوتال اللي غادي يكون هو اخر حاجه. هنايا غادي نزيدو التوتال، والتوتال نعم سيدي غادي نديرو برودكت. هنايا برودكت برايس، هنايا برودكت كوانتيتي، الكونتيتي ديال برودكت كوانتيتي. وهنايا غادي نشوفو التوتال اللي هو غادي يساوي اللي غادي يكون لنا البرايس. فين هو هذا البرايس مضروب في الكونتيتي. نجيو هنا غادي نزيدو نديرو هنايا، غادي نديروه مضروب هكذا. ماشي في البرودكت، ماشي الكونتيتي، وانما الكونتيتي اللي جاتنا من الفورم الكونتيتي اللي زدنا هنايا، الكونتيتي اللي صيفطنا ليوتيليزاتور اللي هادي هي برودكت كونتيتي. هادي هي اللي غادي نزيدو هنايا، غادي نضربو فيها نضربو البرايس في الكونتيتي اللي سيليكسيونا ليوتيليزاتور. من بعد سيدي غادي نديرو السيسيون. في السيسيون غادي نزيدو فيها واحد طوطو، يعني التوتال المجموع ديال شحال عندنا ديال لي برودوي. غنقولو طوطو. هاد الطوطو هادي غادي نديرو زائد، غادي نانكريمونطيو، يعني اللي كنانكريمونطيوها اللي غادي تكون كتساوي لنا السيسيون. هاد السيسيون هادي عندك اسيدي فيها البرودكت ستيري برودكت اي دي، هاد البرودكت اي دي هذا. وغادي ناخرو بلاتي وغادي قلنا غادي نزيدو عليها التوتال. هذا المجموع ديال لي طوطال. مثلا ملي غيزيدو هو 2000 درهم، هذيك 2000 درهم غادي تكون عندي انا هنا، تكون عندي واحد الفاريابل طوطو فيها مثلا من قبل 2000 درهم وهو زاد 2000 درهم. فهاديك 2000 درهم غادي تزاد على هذيك 2000 اللي كانت من قبل اللي هي كانت في الطوطو. هذا هو شنو كيعني هذا الكود هذا، هذا السطر هذا اللي زدنا هنايا. غادي نريكوبيريو التوتال ديال البرودوي. هذا التوتال هذا هو التوتال، غادي نريكوبيريو ونزيدوه في السيسيون. غنزيدو فيها هذيك الفاريابل سميتها طوطو هذيك باش نبقاو نافيشيو التوتال ديال لي برودوي كاملين اللي عندنا. وايضا غادي نزيدو في الكاونت اللي هي شحال عندنا من برودوي في الباني ديالنا. غادي نقولو كاونت بلس واحد، يعني زدنا واحد. ومن بعد غادي نديرو الرو دايركت هنايا تو. غادي نصيفطو ليوتيليزاتور الكارت اللي هي الباني الكارت رو دايركت الكارت. هذا رو دايركت كيبان لي بحال راني غلط فيها ولا غير جاب لي الله راهي هذيك. فهادشي اللي كاين، هذا ما كان دابا، هادشي اللي كاين دابا. الا بغيتي نزيدوه في السيسيون غادي نجيو حنايا ونشوفو شنو عندنا في السيسيون. غادي نجيو لهاهم هنايا، لهاهم لاباج ديالنا داك. غادي نديرو هنايا برينت، نجيو هنا نديرو برينت
تيري ار هكذا، نديرو سيسيون نعرفو شنو عندنا في السيسيون، فهمتيني؟ فدابا الا جينا غادي نجيو لاباج ديالنا لاباج داكوي. فانت السيسيون دابا عندي فيها غير حيت انا راني ديجا مكونيكتي هنايا، تكونيكتيت هنايا، فالسيسيون راه عندي فيها اليوزر نيم هادي وعندي فيها البرودوي. هادو لي برودوي اللي كنت زدت انا هنايا في الباني. هاد البرودوي هذا اللي كنت زدت هنا فهو يعني مافيشي من البروجي هذا الاخر. فالسيسيون هي هادي، انت البروداكت تيري وحده الاي دي جوج، فهذا هو اللي درنا هنايا باش نفسروا الكود بالخشيبات. فهذا اللي درنا هنايا هو كنتيستيو كنقولوا الا كان البروداكت اي دي، هذا البروداكت اي دي هذا يعني اللي مكونكاطاني مع الاي دي ديالو. فهاد البروداكت دابا اللي في الباني الاي دي ديالو هو جوج، فكنتيستيو على التايتل اللي هو هذا البروداكت تايتل اللي هو التايتل هذا. فإلا كان كيساوي لنا عرفتي علاش ما عطانيش قبيلات؟ حيت انا ما رانيش داير له ولا نيش التايتل كاع ما عنديش انا شت هنا كاع ما عنديش التايتل. كاين بروداكت جوج حيت ربما هاد البروجي هذا نسيت ما زدتش التايتل ولا سميتو بروداكت، نسيت ما زدتش التايتل، داكشي علاش ما عطاني داك الايرور فهمتي، حيت سميتو انا بروداكت وهنايا سميتو تايتل، داكشي علاش ما عطانيش الاخر فهمتي. عطاني تايتل anyway ماشي مشكل. المهم حنا غادي نتيستيو هادشي هذا. قول هذا بروداكت، هاد بروداكت بدلها دير تايتل، قول تايتل على حسب هادشي اللي درنا حنايا دابا. تي كنتيستيو الا كان التايتل ديالو كيساوي هاد التايتل اللي حنا ملي صيفطنا الفورم، ملي درنا السابميت على الفورم كان كيساوي لنا هاد التايتل. الا كان كيساويه كنقولوا له راك الشريف ديالنا ديجا زدتي لنا هاد البرودوي هذا في كيسميتو في الباني، يعني بلا ما تحتاج تعاود تزيدو مره اخرى. وإلا كان وإلا ما كانش كنجي كنزيد في السيسيون كيف قلنا، كنزيد مع الاي دي اللي هو هذا هو الاي دي هو هذا، وكتكون الراي اللي هي هذه الراي فيها المعلومات ديال البرودوي. ها هي الراي هي هذه، حنا دابا شرحنا هادشي بالخشيبات. هي الراي فيها الاي دي التايتل البرايس كونتيتي توتال. انا راه دايرين هنا التايتل، انا في هذا البروجي القديم كنت داير بروداكت، داكشي علاش عطاني هذا غلط. فكيعطينا المعلومات فيها الاي دي هو الاي دي رقم جوج اللي هو اللي كاين هنايا هو، وكاين هنايا البروداكت، كاين البرايس، كاين توتال 3000 حيت الكونتيتي اللي هي واحد مضروبه في 3000، والتوتال 6000 حيت ديجا راني كنت انا زدت هذاك الجوج فهو حسبهم جوج، والكاونت اللي فيها جوج ديال لي برودوي هادو هما اللي زدنا هنايا هاهم. وإلا عاودنا زدنا شي برودوي واحد اخر، الا جينا لهنايا وزدنا مثلا شفنا هاد الايفون هذا وزدناه في الباني، دابا عندي هنا 12000 درهم. فإلا جيت درت اكتواليزي هنا في السيسيون غادي تلقى توتال 6000 درهم، والكاونت ولات 3 تزاد واحد، كاونت ولات 3 والطوطو هي الطوطو ولات 12000 درهم اللي هي المجموع اللي كاين. فهداك المجموع ديما كيبدا يتزاد عليها، والطوطو كيبدا يتزاد عليه التوتال، والكاونت كيتزاد شحال من برودوي عندي في الباني. ايوا كنتمنى تكون انكم فهمتوا هذه القضيه هذه. غادي نوقف هنا وغادي نشوفوا في الجزء القادم فين غادي نافيشيو الباني. فاش نكليكي على الباني خص لي برودوي ديالي يتافيشاو كيف عندي هنايا، كيف كتشوف هنايا يتافيشاو لي برودوي في الطابلو هذا كيما هنا، وعاد من بعد نشوفوا كيفاش نزيدوا باي بال. فغادي نوقف هنا ونشوفوا في الجزء القادم، وما تنساش جيمو بارطاجي وتابونا الا كنت اول مره كتشوف هاد لاشين باش نزيدو شويه للقدام. هذاك 17000 هادي 20 عام وحنا مازالين واحلين فيها.